اهلا وسهلا، كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم عملت لكم مكياج بلا نوفيل باليت ديال بيس بلوم. الا عجبكم هذا اللوك وبغيتوا تعرفوني كيفاش عملته، بقاو معايا باش تشوفوا لا سويت ديال لا فيديو. ولكن قبل ما نبداو هذا الفيديو ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي وتضغطوا على زر الاشتراك باش يوصلكم اي جديد. خليوا لي دي لايك باش تشجعوني وكتبوا لي التعاليق كنقرا لكم كاملين. En premier lieu, غنبدا l'étape hydratation. Même si j'ai une peau grasse, كان hydrater la peau ديالي بهاد le sérum de Ordinary اللي فيه le niacinamide et le zinc كيصلح بنات اللي عندهم بشرة دهنية et à tendance acnéique. كنوزعو هكذا على البشرة ديالي avec un petit massage et après غندوز la zone ديال les cernes وغنستعمل هنا هاد le gel contour des yeux anti-poche de la marque américaine Dr. Brandt. هاد le produit موجود في أمريكا وحتى في كندا est vraiment un produit à recommander. Et puis j'hydrate les lèvres ديالي بهاد le meilleur lip balm ديال la marque Carmex. غندوز l'étape ديال fond de teint وهنا غنستعمل اولا غنعمل un mixage entre le fond de teint ديال Flormar et celui du avant. هاد الفون دو تان ديال Flormar vraiment الكوفرانس ديالو مزيونه بزاف, il camoufle les imperfections et il matifie les brillances. Mais malheureusement ما فيهش بزاف ديال لي تانت. لا تانت اللي عندي انا هي M306 باستيل مفتوحه عليا شويه, alors j'ai décidé نضيف عليه هاد لو فون دو تان ديال avant اللي سمر بزاف عليا. لا تانت ديالو سوفت هاني باش نحصل على لا تانت ديالي 100%. هنا اخترت هاد الفرشاة المسطحة باش نوزع الفون دو تان ديالي بطريقة صحيحة. طبعا ما نساوش العنق وحتى الاذنين. Après كنستعمل لا ريال تكنيك اللي غتعطيني اون بو ليس. بالنسبه للانتيسير اللي استعملت هاد المره ديال فلورمار ليكويد كونسيلر, الريفيرونس ديالو 05 سوفت بيج, لا كوفرانس ديالو مزيونه بزاف و سورتو ما كينشفش لا زون ديال لي سيرن, بالعكس يديدرات مزيان وما كيعملش تشققات. Et bien sûr, je fixe l'anti-cerne ديالي ou la zone تحت هي بلا poudre libre under eye powder ديال la marque Bis. Vraiment, j'adore هاد la poudre. Et après, غنعمل un contouring facile بهاد le contour stick ديال la marque Pharmacie اللي كريمي بزاف وكتدمج دغيا في البشرة. غنبرز به لي جو ديالي, الجبهه وحتى لو مونطون. وبهاد لو بانسو كونتورينغ غندمج لو كونتور ديالي. En second lieu, غندوز لي سورسيل ديالي وغنعمرهم غنعمرهم غير شويه بهاد لو ايبرو ديال NYX او لا مارك نيكس. الريفيرونس ديالي سي اون كولور مارون فونسي, كيعجبني بزاف هاد الايبرو وكيعطي ايفي او لا ريزولتا ناتوريل. بالنسبه للبنات اللي عندهم الحواجب اللي ديالهم اسود بحال ديالي, دائما رسموا او لا عمروا الحواجب ديالكم بأون كولور اللي تكون مارون فونسي او لا غري. ما تعمركم تستعملوا اللون الاسود. ودابا غندوزو لا فاموز باليت بلوم دو شي بيس, وبهاد لو بانسو استامبور غناخد لا كولور ساكورا وغنوزعها على لا بوبيير ديالي كامله. وبلو ميم بانسو غناخد لا كولور بيتال وغنطبقها بنفس الطريقه باش نحصل على نفس لا تانت اللي عندي على البشره ديالي.
بالنسبه لا ترانزيسيون غنعمل هاد لا كولور بلومب اللي هي اون كولور بيش. كيعجبني نخدم لا ترانزيسيون دي زيو بهاد لا كولور فريمون كتبين العين بطريقه مزيونه بزاف. وحيت غنعمل ان ديغرادي دو موف غناخد لا كولور بلوشين وغنخدم بها لا ترانزيسيون وحتى لو كوين اكسترن ديال العين. بهاد لو بانسو بلا غناخد لا كولور روسي وغنرسم بها ان تريونغل في لو كوين اكسترن ديال العين ديالي هكذا باش نكبر لي زيو. بيان سور نفس الطريقه العين الثانيه. وبهاد لو بانسو بيزوتي غنستامبي مزيان. estomper, estomper et estomper. وبهاد لو بانسو كي لارج غناخد لا كولور élégance وغنوزع لو كوين انترن ديال العين. وبهاد لو بوتي بانسو ا بوبيير غناخد لا كولور شاين وغنعملها في لا بوبيير موبيل. وبهاد لو بانسو اللي الراس ديالو شويه كبير غندمج كلشي باش هكذا ما يبقاوش عندي الفرق بين الالوان. وبهاد لو بوتي بانسو غناخد لا كولور ستارلايت اللي هي اون كولور إلوميناتريس غنعملها في لو كوين انترن وحتى في لاركاد سورسيليير. كيف لاحظتوا انا هنايا ما عملتش الكحل، ما كحلتش عيني حيت غنخدم لو غاتسيل ديالي. وباش نخدم لو غاتسيل ديالي غناخد لو بوتي بانسو بلا وغنميلونجي بين لي دو كولور برينسيپو اللي خدمت بهم لا كولور روسي ولا كولور شاين وغنسطر بهم تحت العين ديالي. غناخد هاد لو بانسو هكذا بيزوتي البانسو ديال لا بودر وغنحيد به ديك ليكسي ديال لا بودر ليبر. بالنسبه للماسكارا هنا اخترت نعمل هاد الماسكارا ديال كيكو لوكسوريوس لاشز. هاد الماسكارا اللي كتعطي الكثافه اكثر من الطول، فريمون مزيونه بزاف. البنات اللي كيبغيو يكونوا عندهم ديك اللاشز اللي كيكونوا تبارك الله عامرين، فريمون كيعطي واحد لو لوك مزيون بزاف. وهنايا استعملت هاد لو بانسو ديال كونتورينغ، ان بانسو بيزوتي باش هكذا نثبت لو كونتور ديالي اي en même temps نريشوفي لو تان ديالي. بالنسبه للفراجو هنا جي اوبتي بور هاد الفراجو ديال بيس لا كولور ديالو بيش، فريمون كيعجبني بزاف، كيعطي ديك النظره ديال ميك اب نو ميك اب، فريمون كيعطي واحد النظره مزيونه بزاف، كيبانوا ديك لي جو طبيعيين. وهنايا جي اوبتي بور هاد لو غال اللي لا كولور ديالو
un peu très foncé ديال la marque Stila. Vraiment هاد le gloss mat مزيون بزاف ما كينشفش les lèvres. Je vous le recommande. Et bien sûr l'étape الاخرانيه اللي هي le highlighter. هنا غنستعمل واحد le highlighter اللي رخيص بزاف والكاليتي ديالو مزيونه كيف كتشوفوا في لا فيديو. هاد الهايلايتر ديال لا مارك كاتريس و الريفيرونس ديالو 010. فوالا هذا هو الميك اب ديالي لهاد المره. كنتمنى هاد التوتو ميك اب الى الاعجاب ديالكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.